والله مليحة هادي. هذا واحد الجزار صاحبي كيحط واحد الفيرما هنايا قريبة للسبيت. الله يسخر ليه، ضربات ملاح تبارك الله. دي 52450. السوق اليوم داخل السلعة اليوم. ندخل سير. الله يحفظك. تبارك الله على السي عبد الاله، مليحة تبارك الله اخويا. فين غدير ان شاء الله؟ شنو المحلات؟ هذا محل درب ميلا. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله اخويا تبارك الله. عندنا client زوينين كنعطيهم حاجة زوينة. مزيان اخويا، الله يسهل لك اخويا. سير اودي السي حموده با العربي مليح، معروف السي عبد الاله بالمليح تاعي. تبارك الله. كوري كنعطيو ال client الحاجة مليحة. تبارك الله. سلام مليح، ما ديما نقول للسي عبد الاله. العربي دورك كيشرف على الضيعة. العربي كي داير؟ بخير. كتهلا في البهيمة شوية. العارف نقي. الله يسهل لك. حتى السي حموده. تبارك الله. حتى الكانطالو السي حموده. تبارك الله. ها مليح السي عبد الاله. ما كاين المفرق السي حموده. تبارك الله. خويا عبد الاله الله يسهل عليك. دابا دوز عندك ناخذ الحيمات. غتهلا فينا. الكبده الكبده اخويا، خاصني شوية الكبده. الكبده الكبده كلشي موجود. الله يحفظك. هادشي كنجيبو لك. الله يحفظك عبد الاله. تبارك الله. حتى السي حموده. تبارك الله. تبارك الله دروبه بحال التور تبارك الله. تبارك الله. دروبه مليحة تبارك الله. السي حموده جي عندنا. ان شاء الله غندوز عندكم، والله حتى غندوز بالله درب ميله والله حتى غنمشي تما. غنمشي عندك تما ونعيط لك عبد الله. الله يحفظك. درب ميلا حدا مولي التمر. لما التمر تما. باش زارات بوزيد. اسم شارع؟ درب ميلا. شارع درب ميله. تبارك الله. درب ميلا حي عمر بن الخطاب. تبارك الله. صافي غندوز عندك تميرات والحيمات على حسابك. الله يعاونك عبد الله. الله يسهل.